رفضت السلطات الأمنية لدولة جنوب إفريقيا ترخيص لنادي الوداد الرياضي المغربي السفر عبر رحلة مباشرة تابعة للخطوط الملكية المغربية نظرا لقرارات السلطات القاضية بحظر دخول الطائرات المغربية لتراب الجنوب إفريقي. واضطرت إدارة الوداد الرياضي المغربي إلى عقد اتصال مع السفارة المغربية بجنوب إفريقيا من أجل التنسيق معها والبحث عن بديل لسفر بعثة الوداد إلى مدينة بريتوريا عبر رحلة مباشرة لتفادي إرهاق اللاعبين برحلة عادية ستدوم لقرابة 24 ساعة. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.